السلام عليكم خوتي، معكم اخوكم انسيل ديزل Gaming HD. نتلاقاو اليوم في فيديو جديدة GTA 5 Online، la suite du DLC Moto Bobo et Boulot. داروا لنا deux nouveaux véhicules اللي هما le هاوليك le Raptor، BF Raptor اللي يدير 648 الف دولار. Bon، شريتو déjà، ليفراوه لي كملت كيما ما عرفت خيرو la couleur et tout et tout. Bon، اللي يكون ليفراوه لي سكارا سكارا، على بالهم بلي فيديو، على بالهم. Bon، راح نكيستوميو هاد ال véhicule كيف كيف، نشوفو واش نقدرو نديرو فيه كلش، واش ما نقدروش نديرو. Bon، début تاع ال véhicule يبان شباب. شوفو هذا واش كان خصنا في باش نديرو به les courses et tout. La vue FPS، الموسيقى la vue FPS. عندنا هنا راديو، عندنا l'aiguille de vitesse. Bon، نحيو la vue FPS باش تشوفو يضرب الوادي قدام ولا لا قدام. كان داروها يضرب تاع اللور تكون خير. باله نديرو un petit test، ومن نديرو test de vitesse كي نكيستوميوه كاع، نديرو test de vitesse نشوفو شحال يوصل كاع. Bon، بسم الله. لوس سانتوس كيس يا واش صرا؟ Réparer véhicule، blindage à fond، frein à fond، moteur à fond، explosif منديروش، كلاكسون هذا، éclairage، phare xénon، kit néon. هما نوليو نديرو la couleur. Bon، plaques ندير الكحله، دايما ندير الكحله، ما باليش علاش، بالك نتوما كيما انا. La couleur la couleur الشباب، او شباب هكذا عجبنيش. Couleur secondaire métallisée. كاش couleur شابة تجي مع الحمار ابيض. ابيض ولا كحل، ابيض ولا noir، noir ولا blanc، noir blanc، noir blanc، noir blanc، noir blanc، blanc un peu spécial. Transmission à fond، turbo à fond، néo haut de gamme، jantes de série. Voilà، la plupart du temps ندير هادوما. Couleur des jantes، نشوفو لون روج. هذا pneus، apparence des pneus، pneus les pneus des balles، ديرو روج، راه روج. فين هذا تواقي؟ حتى واش نقدرو نديرو؟ ما نقدروش نديرو بزاف customisation في هاد ال véhicule. تقبوها هنا، هنا vraiment تقبوها. Mais ال véhicule il est parfait، عجبني. وحش وحش. الحكم طير. شوفوا شحال يجري. نحكمو هنا طريق، شوفوا شحال يجري. 90، 93، 95، يلحق 100 زعما، 100، 105. Bon، كيما راكم تشوفو 110 ما يزيدش، يلحق 110 ما يزيدش. Véhicule راهو هايل. ما درنالوش néon، kit néon ما درتلوش، معليش c'est pas grave. Bon، كيما راكم تشوفو الفيديو désolé. Véhicule هايل، خصو والو. L'apparence تاعو راكم تشوفو fort، راكم تشوفو لهنايا. لا vraiment ما كاينش نهضرو، عطيوني نتوما. Envoyer véhicule اكوشو دراج ويسترن دايموند، والله diamond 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 diamond. هايلك شنو هم يليفريوها لنا؟ هايلك هادي ثاني تتبان لي شابة، الله أعلم. هو البوست هذا الصامت هذايا. بالي ثقيل، والله أعلم. هو يبان لي ثقيل، والله أعلم. Bon en tous les cas نسيت باش نقول لكم هاد ال diamond شحال يدير. Minute diamond تلقاوه هذا الصوت ساندريا Super Auto يدير 145000 دولار par rapport ال moto، وانت ثقيلة غالي. C'est pas بالك كي كيستوميوها تولي مليحة، والله اعلم. ما تكابراش ال moto. En plus فيه huit vitesses كاين، ما باليش بالك نبدل رايي كي ندخل وين على بالي. Bon la suite des véhicules اللي شافوا les véhicules اللي عندهم GTA 5 PC، la suite des véhicules بالك تكون ديال سي هالوين، je sais pas. سمحولي نشرب الماء دقيقة، désolé. Bon blindage à fond، frein à fond، élément d'apparence on هكذا. هنا كي داروا هاديك customisation كاع bah guidon لقيت bah siège نديرو هذا carte d'huile، نديرو هذا réservoir نديرو الاخر protection de sélecteur de vitesse. نديرو grenade، moteur، bloc moteur chromé، réglage de moteur à fond، filtre d'air. دائما يعجبني اللقاء والله اعلم، يعجبني هذا انايا والله اعلم. L'échappement نديرو هذا، راح نديرو هذا explosif، لا كلاكسون، نديرو long، نديرو Liberty City، éclairage xénon، motif اش كاين كاع، flamme rouge، flamme bleue، flamme fatale désolé، motif abstrait simple، motif abstrait simple، motif abstrait contour تلفت لي كاع، motif abstrait classique، peinture patriote، bleu tribal، vert tropical، créature en اي كيف تلفت لي، serpent furtif، militaire en militaire des chapeaux. نشوفو flamme et patine، désolé، flamme et patine، rayures fines et patine، rayures larges et patine، motif patriotique مصدد هادية. Bon كاين بزاف، نخيرو militaire، جاب لي ربي ديرو militaire في بلاصة. راكم تسمعوا شكون متزوج انايا. Bon la couleur وين راني في ال mat métallisé. ديرو marron باش تخرج مع militaire. Bon شوفوا ماتو l'or هنا يخرج، l'or هكذا يخرج couleur secondaire mat، يا لطيف ماتو. نديرو acier، acier brossé، en blend مازال، fondre، transmission à fond، turbo à fond، roue، type de roue، roue avant، jante de série. شوفوا مش زادو والو، زادو لنا والو. Roue arrière، jante de série، couleur des jantes. Là, pneus, apparence des pneus, pneus à l'épreuve des balles, fumée des pneus. ما فهمتش انا ولا مازال ما ديبلوكاوليش fumée marron، نديرو marron. Véhicule شباب، mais لا ثقيل كيما مع الاول، ما كلا تشريوه. انا نقول لكم ما كلا تشريوه. تسقم تسقم، ماشي كيما الاول، تسقم. Bien، لاباس، لاباس، désolé. بابا désolé. Bon كملنا côté véhicule. Bon زادو الى على بالكم زادو sixième propriétaire مع ال garage de QG de motards، تما ولاو 7. تقدروا تشريو مثلا ديار و QG تاع moto باش نبروفي لكم. يا ودي شري برك، شري برك، يعني شريو برك. هنا عندي 6، هامليك 6. هذا مكان قال لك زادو QG garage جديد، الله اعلم، انا ما شفتش جديد. ايش نتوما جديد؟ قولوا لي. Je sais pas وراه جديد. والله ما على بالي، si نشوفو هنا. لا ما تقدرش جديد. Bon تقدروا تشرو six propriétaires ou plus QG de biker، عندكم تما 7. شكون تزول؟ ما على باليش. نروحو نشوفو كاش ما زادو لنا les tenues ولا. Boutique des vêtements. Franchement moto ولات هايلة مور ما كيستوميناها. يو FPS، شوية FPS، بصح ماشي كيما les motos اللي دارهم لنا مع الاول. كاين Nightshade، كاين Nightshade ديالي نحبها، Wolfsbane تاني مليحة شوية، mais باش زعما هادي تكون خير منهم impossible. مع انه عجبتني، je sais pas، بالك راني غلط، بالك نتوما تعجبكم، mais انا ما عجبتنيش par rapport d'autres motos اللي سكتهم زادونا والو، rien de nouveau. صبر بس des costumes. لا لا ما زادونا والو، ما زادونا والو. Bon هذا ما كان واش نقول لكم في هاد la vidéo. ما تنساوش تابونيو وتبارطاجيو هاد la vidéo مع صحابكم، باش اللي ما عندهمش، اللي ماهوش يلعبوا ولا ما عندهمش PS 4 ومازالهم PS 3 ولا ما باليش مازال ما بالهمش بلي DLC خرجوا. لا تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم. ها fin de vidéo، تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم، تابونيو وديروا j'aime وتخليو لنا commentaire شباب كيما نتوما، تقولوا لنا شكون حاب، وتقولوا لنا شكون حابين d'autres comme vidéo في GTA. بقاو على خير.